there is. مرحبا، كيفكم؟ بهالحلقة رح نعمل مراجعة على فيلم Gunpowder Milk Check، والمراجعة رح تكون شاملة وما فيها حرق أبدا، لأنه مثل ما تعودنا على القناة دائما المراجعات تبعنا بيكون فيها فقرتين، الأولى مراجعة شاملة والثانية فقرة حرق. بحلقة اليوم رح نحكي بس المراجعة الشاملة ومعلومات عامة عن الفيلم، نظرتي الخاصة وتقييمي الخاص له. قبل ما نفوت بتفاصيل الفيلم والمراجعة ما تنسونا باللايكات واشتركوا بالقناة هلا لو لسه ما اشتركتوا. فيلم Gunpowder Milk Check ما هو فيلم للمفكرين، وما هو الفيلم اللي بيخليك تفكر فيه بعد ما تطلع من السينما أو بعد ما تخلص من مشاهدته، وما عنده القصة الإبداعية أو المؤثرة، والشخصيات غير مؤثرة. بس ببساطة لو عرفتوا كيفية إدارة توقعاتكم لهذا الفيلم رح تحصلوا عن ساعة ونص من التسلية والأكشن الدموي. يعني ببساطة ما تتوقعوا من هذا الفيلم أي شيء عظيم، لأنه مهمته هي تقديم مشاهد أكشن دموية بشكل كتير كبير مدموجة مع بعض الأفكار الترويجية اللي صرنا عم نشوفها بالسينما بالوقت الحالي. وبرأيي الشخصي فيلم Gunpowder Milk Check قدم مهمته كفيلم أكشن، وفينا نعتبره النسخة النسائية من فيلم جون ويك مع بعض الاختلافات. من غير ما نطول بالكلام خلونا ندخل بقصة الفيلم بشكل سريع. في عنا قاتلة محترفة بتتعاون مع أمها وبعض الأصدقاء للقضاء على نقابة إجرامية وإنقاذ طفلة عمرها 8 سنين. الواضح بالنسبة إلي أنه المخرج وصناع الفيلم حاولوا دمج فيلم كيل بيل للمخرج العظيم كوينتين تارانتينو مع فيلم جون ويك وبعض الإضافات الخاصة بالدعم الفيمينيست والقضية النسائية. النتيجة فيلم تجاري مسلي بس ما رح يترك أي لمسة عند المشاهد. لما نقارن أي فيلم بفيلم جون ويك لازم ناخذ بعين الاعتبار الممثل اللي قام بدور البطولة، لأنه نحن هون عم نحكي عن كيانو ريفز وهو من أشهر من قاموا بأفلام الأكشن. بفيلم Gunpowder Milk Check جابوا ممثلة وعطوها دور أكبر منها، وهي الممثلة كانت مشهورة بالأدوار الثانوية دائما، وكان أشهرها فيلم Guardian of Galaxian. ولولا وجود الشخصيات الثانوية بفيلم Gunpowder Milk Check هذا الفيلم كان فشل عظيم برأيي الشخصي. اللي شال الفيلم برأيي الشخصي هو وجود الممثلة العظيمة لينا هيدي اللي الكل بيعرفها من سلسلة Game of Thrones، مع وجود الثلاثي العظيم جدا كارلا وميتشل وأنجيلا. هدول الشخصيات هن أفضل إضافة للفيلم، ولولا وجودهم برأيي الشخصي الفيلم كان لا يستحق المشاهدة أبدا. من جوانب القوة بالفيلم هي حركة الكاميرا والمونتاج. قبل كل مشهد أكشن منشوف تقريب الكاميرا على الشخصيات والتفاف سلس لزوايا التصوير، وبعدها مباشرة بيبدأ مشهد الأكشن. هالشي ساعد الفيلم بكتير نواحي، أولها أنه اللي عم يشاهد الفيلم ما عنده وقت يفكر بالقصة أو الحبكة. أساسا مو مهم التفكير بالقصة أو الحبكة، لأنه الفيلم من أول 10 دقائق واضح وصريح والنهاية مضمونة. من النقاط الناجحة بالفيلم هي اختيار أماكن وتوقيت لقطات الأكشن والاستخدام الذكي للإضاءة والمونتاج. أغلب مشاهد الفيلم بمكتبة جميلة وفيها غرف مختلفة ومستشفى وكافيتيريا خاصة بالمجرمين، حتى ببعض اللحظات بتحسوا إنه الجو العام للفيلم بيشبه أفلام تارانتينو. بنفس الوقت مشاهد الأكشن ما كانت كلها ضمن المستوى المطلوب، ولو عملنا مقارنة بسيطة بين مشاهد الأكشن مع جون ويك كونه القالب العام للقصة مشترك فبالتأكيد ما راح يكون هذا الفيلم بنفس المستوى. حاليا خلونا ننتقل لنقاط الضعف بالفيلم. نقاط الضعف الأهم بهذا الفيلم هي مثل أي فيلم أكشن، النهاية المعروفة والقصة البسيطة الخالية من الحبكة أو من التويست. وأهم نقطة هو إنه الفيلم ما عنده هوية خاصة فيه، هو عبارة عن خليط مبتكر من بعض الأفكار اللي شفناها سابقا بأفلام قديمة. وآخر نقطة ضعف بالفيلم بالنسبة إلي هي الاستخدام المفرط لموضوع النسوية ودعم الفيمينيست. أنا مو ضد الفكرة أبدا، بس بهذا الفيلم صار في مبالغة بالقصة بشكل كتير كبير، كما إنه الكوميديا الموجودة بالفيلم ما وصلتني أبدا، وما في غير مشهد واحد قدر يخليني أضحك. تقييمي العام للفيلم هو 5.6. بالنهاية هو فيلم خالي من التفكير، عنده رسالة نسوية، بسيط وعنيف ومزعج ببعض اللحظات، بس قدم الغرض منه كفيلم أكشن عنده بعض الأجندة الخاصة فيه. بنهاية الفيلم سألت حالي بعض الأسئلة: هل إنه هذا الفيلم فظيع؟ الجواب هو لا. وهل كان جيد؟ الجواب كمان لا. هل إني ندمت على مشاهدته؟ كمان لا، بس ما راح يكون أبدا من الأفلام الأكشن العالقة بذاكرتي. وصلنا لنهاية الحلقة. بنهاية اتركوا لنا آراءكم بالكومنت عن هذا الفيلم والمراجعة بشكل عام، وانطرونا بحلقات تانية.